السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة بيولوجي تيفي مع موعد جديد مع فيديو جديد إن شاء الله، اللي غادي نديرو شوية ديال لاشيمي، واحد ديال الكالكول ديال واحد لا كونسونطراسيون اللي مهمة جدا ويقدر يحتاجها أي étudiant ولا أي واحد كيخدم في اللابوغاتوار ولا أي حاجة. دونك إن شاء الله غادي نحاولوا نخدموا اونصومبل هاد ليكزيرسيس ونفهموه بحول الله. دونك وما تنساوش تبارطاجيو لا فيديو مع صحابكم باش تعمل فائده، حيت هذا هو الغرض ديال هاد لاشين. دونك على بركه الله. دونك هاد ليكزيرسيس عندنا واحد بتي اكزيرسيس اللي on va déterminer la concentration d'un acide اللي كاين في واحد لا بوتاي. في هذه الحاله غادي نهضروا على لاسيد سولفيريك. دونك l'exercice ديالنا كيقول l'étiquette d'une solution commerciale d'acide sulfurique indique la densité 1,84 ou la pourcentage H2SO4 pur en masse 95% et la masse molaire ديال H2SO4 اللي هي 98 غرام باغ مول. 18 غرام باغ مول. دونك شنو مطلوب منا؟ باغ اكزومبل انا عندي اون بوتاي داسيد سولفوريك وما فيهاش لا كونسونطراسيون، فيها كيعطيني هاد المعطيات، يقدر يعطيني لا دونسيتي ويعطيني لو بورسونتاج يعني ديال H2SO4 pur en masse اللي كاين في ديك البوتاي ديالي، ويعطيني لا ماس مولير. دونك pour déterminer la concentration عندنا دو ميثود. هاد لا ميثود باش تفهموا كاينه لا دوزيام ميثود اللي تريكابيتولي ان بتي بو هاد لي زيكواسيون كاملين. دونك ان شاء الله نشوفهم وغادي تفهموهم. دونك عندنا اول حاجه خصنا نعرفوا لا دونسيتي. دونك في هاد الحاله 1,84 منين جات؟ دونك فوالا عندنا لا دونسيتي، عندنا واحد القاعده كتقول بلي لا دونسيتي ديال H2SO4 كتساوي رو، يعني لا ماس فوليميك ولا الكتله الحجميه ديال H2SO4 ديال لاسيد سولفيريك على رو ديال لو. كنعرفوا بلي رو ديال لو كيساوي واحد. دونك لا دونسيتي غادي تبقى كتساوي هي رو، هي الكتله الحجميه ديال هاد حمض الكبريتيك. دونك ما عندهاش لونيتي. دونك عندنا 1.84 غادي نقسموها على واحد، تبقى لا دونسيتي هي 1.83 ولا 84. دونك انصحها سي لا ميم شوز. دونك وشنو كتعني هاد لا دونسيتي باش تكون عندكم فكره؟ كتعني باللي الليتر ديال H2SO4 بيز 1.83 كيلوغرام. شنو كتعني اكثر بالدارجه؟ انه الى هزيت الليتر ديال هاد حمض الكبريتيك غادي يوزن لي 1.83 كيلوغرام، يعني غادي يجيني ثقيل بارابور ولا مقارنه مع الماء. الماء كيقول لك باللي لا الليتر كيساوي الليتر 1 كيلوغرام. بالنسبه للاسيد سولفيريك الليتر ديالو كيساوي كيلو فاصله 84 تقريبا 2 كيلو غرام. دونك ملي نديتيرميني لا دونسيتي غادي نمشي لا ماس مولير وغادي جو في ديدوي واحد لا ريلاسيون انتر لا ماس مولير اي لا دونسيتي. عندنا لا ماس مولير ديال H2SO4، يعني الا حسبنا جوج ديال الهيدروجينات لا ماس مولير مع لو سوفر مع لوكسيجين فوا 4 غادي تعطينا 98 غرام باغ مول. شنو كتعني 98 غرام باغ مول؟ كتعني باللي الا شديت هاد الحمض ووزنته وشديت 48 غرام منه سوا ليكيد ملي كيكون سائل وزنت ديك 98 غرام راه هي ام مول. دونك مول واحد هو 98 غرام ديال H2SO4. باغ اكزومبل H2O عنده 18 غرام باغ مول، الا وزنت 18 غرام راه هي 1 مول صافي. دونك كندير لا ريغل دو 3، كنقول باللي هادي نقسمها على 1000 باش نحولها للكيلوغرام، عندي في 1 مول بيان سور،
و 1.84 مانيش عارف فاش عندي. دونك غادي ندير العلاقه الثلاثيه اكس كتساوي 1.84 في 1 على هذا، عطاتني 18.7 مول باغ لتر. وانا عندي في لابوتاي واحد لا كونسونطراسيون لي 95%، يقدر تكون عندي 60 70 80% على حسب. دونك في هذه الحاله عندي 95%، دونك غنضرب هذه نضربها في 0.95 في لا كونسونطراسيون اللي عندي بيان سور، دونك غتعطيني 17.7 مول باغ لتر. دونك هذه هي لا كونسونطراسيون اللي خص تكون عندي في ديك لا بوتاي ديال لاسيد سولفوريك. هذه هي. دونك هنا باش كنعرفوا بلي لاسيد سولفوريك سي ان اسيد نوسيف، سي ان اسيد فور، سي ان اسيد كونسيريجين كي ديغاجي دي كومبوزي اللي هما سون تري توكسيك ou corrosif, donc c'est très dangereux. Il faut toujours le manipuler avec des gants, des masques ou sous une hotte ou ما عمرو نعطيوه الماء. دونك لاسيد سولفوريك الا كان عندنا في شي بلاصه ولا باغ اكزومبل نعطيكم مثال في الحياه اليوميه الماء القاطع، دونك ما عمرو كنعطيوه الماء. كيقول لك نو دوني جامي بوا ان اسيد، دونك دائما لاسيد ما نعطيوهش الماء. دونك تنديروا الماء عاد نديروا لاسيد باغ اكزومبل ماء قاطع في الدار صافي. لا ميثود لا دوزيام ميثود اللي هي بلي سامبل، الا مبغيتوش كاع ديروا هاد لي زيكواسيون داكشي، كديروا لا كونسونطراسيون ديالكم فوا لا دونسيتي سور لا ماس مولير. لا دونسيتي نحولوها تولي بالغرام ما تكونش بالكيلوغرام، دونك 1830 ولا 1840 سي لا ميم شوز. كل بوتاي شنو كيكون فيها فوا لا كونسونطراسيون اللي عندي نحولها اون ديسيمال نقسموها على 100 ونقسموها على لا ماس مولير، غتعطيني ديريكتومون تعطيني لي ميم هما لي ميم فالور، دونك سون ايدونتيك. دابا ساليت بلا كونسونطراسيون، من بعد نقدر نجبد لا نورماليتي. لا نورماليتي شنو كتكون؟ لا نورماليتي هو لو نومبر دو اش بلس فوا لا كونسونطراسيون. حنا عندنا لاسيد سولفوريك il porte il contient 2H+. Par contre la Cl par exemple حامض الكلوريدريك فيه غير H وحده، دونك هنايا عندنا 2H+. باغ اكزومبل بالنسبه للCl عنده H وحده، يعني لا كونسونطراسيون كتساوي لا نورماليتي. اما بالنسبه لاسيد سولفوريك نو، ولا لاسيد نيتريك حتى هو لا، كنضربوا لو نومبر دو H+ فوا لا كونسونطراسيون بور ديتيرميني لا نورماليتي. وهنا في التعريف كيقول لك لاسيد سولفوريك سي ان دي اسيد اللي سوسيبسيبل دو ليبيري 2 مول دو H+ باغ مول دو H2SO4. وهذا هو اللي كيفسر انه تري دونجورو و تري اسيد. دونك نضربو وكتخرج لنا لا نورماليتي اللي هي ا بو بري 34.5 نورمال. ونتمنى تكونوا فهمتوا. ما تنساوش ديروا لايك وسبسكرايب وبارطاجيو لا فيديو مع صحابكم، حيت المهم عندنا هو انه تعم الفائده وانكم تشجعونا باش نبارطاجيو معكم ان شاء الله معلومات اكثر. ونتمنى لكم التوفيق والنجاح ديالكم في المسيره ديالكم.